السلام عليكم مرحبا بكم مجددا. الوغ توجور في ليكزامان اللي قلت لكم عليه ديال الفيزيولوجي انيمال فيها 4 سيسيون اوردينير جوان 2018. الوغ توجور في هذاك ليكزامان دونك درنا هذه لا سويت ديجا درنا ليكزيرسيس وشفنا سيغتان نوسيون في لو ميليو انتيريور دونك باش تفهموا ليكزيرسيس. الوغ دابا نشوفوا لا سويت. غنبدا لكم من هنا ونطلعوا ماشي مشكل. دونك في هاد la question 3 قال لك c'était les étapes essentielles dans la formation du cellule du son suivante. قال لك عطينا les étapes essentielles باش في التالي باش يعني باش كيكونوا هاد لي بلاكيت ولي ماستوسيت. صافي دونك كيفاش كيتكونوا هاد لي بلاكيت ولي ماستوسيت. خصكم تكونوا عارفين واحد الشيمه اللي هي مهمه بزاف، هذه اللي نوريها لكم هنا. الوغ هذه خصكم تعرفوها. دونك كيكون عندنا او نيفو دو لا موال اوسوز، النخاع العظمي، كيكون كتكون واحد لا سيلول اللي كتلوجي في هذا، كتكون في هاد لا موال اوسوز، كتسمى لا سيلول سوش بلوري بوتونت. صافي دونك هاد لا cellule souche pluripotente elle va se différencier en deux lignées, la lignée myéloïde plutôt et la lignée lymphoïde. Alors هاد la lignée myéloïde كتعطينا بزاف ديال لي سيلول غنشوفوهم، وهاد لا lignée lymphoïde كتعطينا غير دو تيب دو سيلول. دونك اللي ما قدرش يعقل كامل على هادي بعدا او موا يعقل على هادي اوتوماتيكمون الاخرين يكونوا العكس. دونك الليمفويد راه تعطينا دو تيب دو سيلول، الليمفوسيت بي ولي ليمفوسيت تي. صافي تعطينا هاد لو دو تيب اللي كيدخلوا في لي سيستيم ايمونيتير. صافي راه ديجا شفنا، الا بغيتو تشوفوا الدرس راني درتو ديال لو سيستيم ايمونيتير، دونك تقدروا الا بغيتو تعمقوا ديجا في هاد لي دو سيلول. صافي دونك هادو اللي كيدخلوا في لي سيستيم ايمونيتير سو سون دي غلوبيل بلون، لي ليمفوسيت بي لي ليمفوسيت تي. صافي اما بالنسبه لا ليني ميلويد هي اللي كتعطينا بزاف ديال لي سيلول، كتعطينا لي ميغا كاريوسيت يعني لي سيلول لي غرون سيلول كي بورت دي نوايو، ولا لي سيلول كي بورت دي غروند نوايو. وعندنا هاد الثلاثه لي اوزينوفيل لي نوتروفيل لي بازوفيل، هادو لي بولينيكليير سون دي غلوبيل بلون بولينيكليير. وكيعطينا لي مونوسيت اللي كيدخلوا في لا فاغوسيتوز، دونك كيوليو دي ماكروفاج اللي كيدخلوا في لا فاغوسيتوز في لو سيستيم ايمونيتير اني. وهاد لي ميغا كاريوسيت كيعطيو لي بلاكيت اللي كيتسموا حتى ترومبو بويز. بويز هي لا فورماسيون يعني تكون، ترومبو هما لي بلاكيت. صافي اللي كيدخلوا في لا كواغيلاسيون دي سون يعني التخثر ديال الدم. هادو هما لي بلاكيت اللي كيكونوا مسؤولين على التخثر ديال الدم. صافي دونك في لا كيسيون ديالنا شنو قالنا عطيني لي بلاكيت كيفاش كيتكونوا. دونك ابارتير بواحد لا سيلول سوش توتي بوتونت ولا بليغوبوتونت كيكون عندنا اون ليني ميلويد. وصافي ومن بعد هذيك لا ليني ميلويد كتعطينا لي ترومبوسيت. صافي بالنسبه لي ماستوسيت بحال دونك كاملين كيجيو من ديك لا سيلول اللي كتكون لوجي او نيفو دو لا موال اوسوز. وكي ومن بعد كديفيرونسيون سوش ميلويد حتى هي. دونك وكتعطينا لي ماستوسيت اللي شفناهم. صافي دونك هادي هي باش كتكون هاد هاد باش كتوقع لا فورماسيون ديال لي ماستوسيت. دونك وكاين حتى هاد ما وريتكمش هادي. دونك هاد لا فورماسيون ديال لي زيغوتروسيت ولا لي زيماسي اللي هما لي غلوبيل روج حتى هما بارتير دو لا ليني ميلويد. كيسيون 3. دونك نمشيو لا دوزيام كيسيون. قال لك le mécanisme de la contraction du muscle squelettique se déroule en 7 étapes essentielles indiquées dans l'ordre ces étapes en mentionnant les effets produits à chaque étape. Alors نقولهم لكم فيربالمون هاد الا بغيتوهم نكتبهم لكم في كومونتير ونثبت هذاك الكومونتير هذاك. صافي دونك ولا بغيتو شدوا واحد الورقه والستيلو وكتبوا معايا هاد لي زيتاب دو كونتراكسيون. الوغ لا بروميير ايتاب شنو كيوقع؟ كتوقع لنا واحد لا ستيمولاسيون نيرفوز،
ياك هذيك لا ستيمولاسيون نيرفوز اللي كتوقع كي ابخي كتوقع واحد لا برودكسيون ديال ا بوتونسييل داكسيون الكتريك هذاك اللي شفنا في لا بيوفيزيك ديال ديبولاريزاسيون ريبولاريزاسيون هيبربولاريزاسيون صافي. الوغ من بعد ما كتوقع لنا لا برودكسيون ديال داك لو بوتونسييل d'action, ياك غادي توقع لنا une libération de l'acétylcholine au niveau de la fonte synaptique de la plaque motrice. Après غتوقع لنا dépolarisation de la cellule musculaire. من بعد لا dépolarisation توقع لنا غادي تفرز لنا ديك يوقع لنا لا libération du calcium à partir de ديك الشبكة الساركوبلازمية يعني لي سيترن ديال les citernes de réticulum sarcoplasmique, ils vont libérer le calcium. Avec le calcium, il va se lier sur les troponines C. Donc les troponines qui sont les filaments fins. Les filaments fins qui sont ثلاثة ديال الحوايج. من les troponines وكيكونوا هذوك les troponines de trois types يعني C و E والاخر ما بقيتش عاقل عليه الصراحه. دونك هذوك السي هما اللي مهمين هما اللي غادي يجي داك لو كالسيوم غادي يتليا في داك التروبونين وهذوك لي فيلامون فان كيكون فيهم حتى لاكتين وكيكون فيهم لو تروبوميوزين صافي. دونك هذاك الكالسيوم غادي يتليا مع دوك لي تروبونين سي ياك ملي غادي يتليا غادي هاد لا فورم ديال لا تروبونين غادي تتبدل. دونك غادي هاد لا troponine change de forme وملي غادي يشونجي لا فورم il va déplacer la tropomyosine. علاش déplacer la tropomyosine pour exposer ou la libérer donc les sites de liaison de myosine avec l'actine. donc هذا ملي غادي يتشونجا لا فورم ديالو غادي يبدل يديبلاسي لا تروبوميوزين. علاش؟ باش اكسبوزي باش يحرر دوك لي سيت فين غيلصق الميوزين. الميوزين كيف ما كتعرفوا الميوزين كيكون عنده واحد الكو واحد لاكو وكيكون عنده واحد لا تيت. هاد لا تيت هنا اللي كتوقع لا ليزون مع لاكتين صافي او نيفو ديال هذا. دونك غادي يديبلاصا داك لا تروبوميوزين وغادي يتليبيراو دوك لي سيت دي ليزون. دونك وغادي ابري la tête de myosine il va se lier avec l'actine صافي. و غراس لهاد لا ليزون غادي تكون عندنا واحد لا ليبيراسيون ديال واحد لو فوسفات ان اورغانيك حيت هنايا او نيفو ديال هاد لا تيت غتوقع لا فوسفوريلاسيون ديال لا تي بي يعني ا دي بي بلس بي لا تي بي تعطينا دي بي بلس بي صافي. دونك بي اي غادي يتليبيرا ياك ومن بعد ملي غادي يلصق لا تيت دو ميوزين افيك لاكسين لا تيت دو ميوزين il va pivoter يعني غادي il va tourner. ملي غادي يدور تماك غادي يتليبيرا لا دي بي ياك. دونك في البدايه ملي وقعت لا ليزون يتليبيرا بي اي وملي غادي يدور داك لا تيت دو ميوزين غادي يتليبيرا لنا واحد لا دي بي صافي. وهنا هذه هي لا كونتراكسيون. دونك غادي يجر عنده داك الميوزين يجر عنده لاكتين وتوقع لا كونتراكسيون ميسكولير صافي. ملي توقف لا كونتراكسيون يعني ابري لا كونتراكسيون لا ميوزين il va se détacher من لاكتين يعني ما غاديش يبقى لاصق فيه. وملي ما يبقاش لاصق فيه غادي توقع لنا énergétisation de la tête de myosine يعني واحد لا تي بي غادي تليا في هاد لا تيت دو ميوزين يعني غادي تكون دي بي بلس بي او تعطينا ا تي بي يعني غادي توقع يجيلو لينيرجي صافي. باش علاش ديك لينيرجي باش يولي يدير واحد لا كونتراكسيون من جديد صافي. هذا هو لو ميكانيزم باش تفهموا داكشي اون ديتاي. نمشيو لا ديرنيير كيسيون ديال لي غلوند اندوكرينيان. دونك شنو قالنا dans les cases vides du tableau ci-dessous indiquer les différentes informations relatives à chacune de ces hormones. alors alhamdoulilah شنو عطانا هنا؟ عطانا لي هرمون le PTH calcitonin ANF facteur natriurétique la DH le glucagon. alors وقالنا عمرو هاد لي سيلول organes producteurs mode de transmission cellules organes liés cibles effets biologiques.
دونك ما بقاوش خاويين هادو، دونك عمرو. هادشي اللي لقيت الصراحة باش نبارطاجي معاكم ليكزامون وصافي. الوغ في لي زورمون خصكم تعرفوا لي زورمون ودوك لي غلوند ا اكتيفيتي بريمير و اكتيفيتي سكوندير. كاين لي غلوند اللي ليبيريو دي زورمون اللي كيكونوا اساسيين، وكاين اللي عندهم واحد ليفي ثانوي. صافي هادو خصكم تعرفوهم ضروري. الوغ الوغ هاد البي تي اش لا سيلول اللي كتفرجو هي كتسمى لا باغاتيرويد. كاين تيرويد ولا باغاتيرويد. صافي. الوغ هاد الباغاتيرويد il va libérer le PTH. لا مود دو ترانسميسيون اندوكرين. علاش اندوكرين؟ لحقاش كيتليبيرا اندوكرين يعني اوندو لداخل ان انتيريور كرين ليبيراسيون دان هرمون في لو سون. صافي. à l'intérieur يعني في لو سون. Donc endocrine, PTH, la cellule organe ciblée, la cellule qui va faire la réception de l'hormone, qui est la cellule intestinale, rénale et os, يعني العظام ou rénale, ou l'effet biologique, il va réabsorber le calcium. Ça fait هذا هو l'effet biologique. La thyroïde غادي يفرز لنا la calcitonin. صافي. دونك حتى هو اندوكرين لحق ليبراسيون دان هرمون في لو سون. ولا سيلي انترستيسيال هي اللي غادي تشد لا كالسيتونين. وليفي انيبيسيون دو لابسوربسيون دو كالسيوم يعني باش ما تمش لو كالسيوم. هذا الانا اف فاكتور ناتريوريتيك. لوغيات دو كور هي اللي كتليبيريه. دونك اندوكرين تا هو لا مود دو ترانسميسيون. لا سيلول سيبل هي لا سيلول épithéliale ولا دو épithéliale du néphron. و l'effet biologique élimination de sodium et de l'eau. لا دي اش ليبوفيس هو اللي كيفرزو. دونك وبالضبط هو لا نورو ايبوفيس هو اللي كيفرز لا دي اش. دونك لورغان سيبل هو لا سيلول épithéliale du néphron و réabsorption de l'eau. هذا هو ليفي ديالو. لا سيلول دو بونكرياس لو غليكاغون وبالضبط في لي سيلول الفا. لا مود دو ترانسميسيون اندوكرين لو غليكاغون l'hormone. و لا سيلول la cellule musculaire ولا دو فوا هما لي سيلول سيبل. و il va augmenter le glucose plasmatique. ملي كيكون عندنا لو غليكوز ناقص في الدم كيجي لو غليكاغون كيحول داك لو غليكوجين اللي كيكون في لو فوا وكيرجعو غليكوز. صافي. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا دوزيام بارتي ونتمنى لكم كل التوفيق. شكرا.